عنك يا بعد روح المعروف الزعيم الرعب الدليمي احد ابطال 702. بصمة وتصعد لعيون ابن امي قيصر المهيب يا بعد روحي، على اخو المنيوك ابو غزل الحموي. اصعد ولك ابن اخو بلعت العير، طيز اختك اليوم لانيك واسوي مثل الخمسة. كرم الله الليلة لانيك اختك من الطسة. ابن اخو بلعت العير، طيز امك اليوم راح انيك يعني مو هسه. اخو القحبة بغزل الحموي انت يقولوا لك اخو الخرسة. اختك الشرموطة يا ابو غزل الحموي بنيت كلش مفترسة. لانيش طيز امك يا ابو غزل الحموي يا اخو القحبة بنص المدرسة. ابن اخو بلعت العير ابو غزل الحموي طيز اختك اليوم كلش بطاطا مدري متروسة. لانيش امك اخو القحبة وهي ابدا عد عيري كلش مغروسة. ابن اخو بلعت العير، لا عير بطيز امك اليوم وش لعلها كسة. ابن اخو بلعت العير، لانيك اختك هاي المشاكسة. عير بطيز امك المشمسة. ابن اخو بلعت العير، على طيز امك اكل الكوسة. ابو غزال الحموي ابن اخو بلعت العير، انت اخو شرموطة وابن خايسة. ابن اخو بلعت العير، عير بطيز امك كلش متلامسة. ابن اخو بلعت العير، اختك الشرموطة على زبي كلش متحمسة.